راهم يقولوا في وسائل التواصل الاجتماعي، يعني بالموازاة مع المشاهدات الكبيرة، راهي بالملايين مشاهدات. غير 4 ملايين. بزاف، على بالك ما نحبش نحل التليفون. يعني كثير، يعني حتى 20 مليون، يعني لو نجمعوا كل الصفحات وكل القنوات في اليوتيوب، راهم يقولوا باللي هذه ال caméra cachée مخدومه، فيلم مخدوم. كان على بالي مخدوم، انا نجي. كما نقولوا. انا خليهم 40 مليون يشوفني، انا يعني نجي. الروايات هذه بانه مثلا خلصوكم فارغين شغل. لكم ارواحوا ديروا مثله باللي ما عندهمش بدا، ما باليش انا شو نقول لك، على بالك plaisir هذا داره لي ليا. الحمد لله، حاجة plaisir درتها. لو كان نجعني نحوس على الدراهم نجي ندير caméra cachée؟ كان نحوس على الدراهم نروح لحاجة اخرى نحوس. خلي وليدي، خلي داري، وخلي نحب الناس تهضر عليا. درتها plaisir. يقلقوا لي ماليا برا. حبابي، الناس اللي تعرفني، الناس اللي تقادرني، الحمد لله الناس تعرفني باللي راجل. يعني انت كان هدفك الوحيد في هذه القضية هذه هو الترفيه، دير مقلب للذكرى. مقلب للذكرى والفاميليا، الاحباب كدا يشوفوها في رمضان، قال في رمضان كاين حاجة باش نقصروا بها. لو كان فهمتها باللي راح نديروا caméra cachée تقدر ترياجي معاك. يعني ماشي بهذيك الطريقة ما يقدروش يديروها. ما تقدرش، même tournée ما تقدرش تخرجها. ما تقدرش، impossible. même تورنيها وتعطي له programme، تقول له هاوليك، تعطي له sujet كذا وما يخرجهاش. شحال عاودتها انا des caméras cachées في الدار وانا نشوفها، قعدت نشوف الكلام اللي كنت نهضر فيه، قلت انا هذا كنت نهضرو كي بزاف، انا كنت نهضرو هذا tellement ب les nerfs تاعي ما كنتش باش. ما نحيو مليون مشاهده، المليون راهي ديتيها انت، يعني تاع المشاهدات عاودي كررتيها.